افتتاح أسطوري لدورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط رقم 19 في الجزائر في مدينة وهران. بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا بكم في فيديو جديد هنتكلم فيه عن افتتاح دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط ورد فعل وردود أفعال الصحف العربية والمصرية والأجنبية والإشادة الواسعة من كل الجهات ومن كل المسؤولين ومن كل المتابعين للافتتاح الجميل جدا جدا المبهر من الجزائر الشقيق. وفي مدينة وهران يتألق الجزائريون، الجمهور الجزائري والوفود المشاركة تلقى الترحاب الكبير من الجمهور الجزائري. في بداية الأمر حابين نقول إن بصراحة دولنا العربية وعندنا الإمكانيات ونستطيع أن ننظم أي فعالية وأي بطولة وأي دورة عالمية. بصراحة الجزائر شرفتنا، افتتاح كان مبهر، افتتاح كان جيد جدا، ترحاب كبير، تنظيم كبير، كل شيء ما شاء الله في مكانه المناسب. استقبلت الجزائر جميع الوفود المشاركة في الافتتاح والترحاب الكبير من الجمهور الجزائري بكل الوفود المشاركة. الصحف العربية والمصرية والأجنبية أشادت بهذا الافتتاح، وطبعا عربي آجي قالت فلسطين الشهداء فلسطين. بصوت واحد هتف الجمهور الجزائري تحية للشعب الفلسطيني خلال افتتاح دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط بمدينة وهران. المغاربية الآن أشادت اللجنة الدولية لألعاب البحر الأبيض المتوسط بحفل افتتاح النسخة 19 من ألعاب البحر الأبيض المتوسط الذي أقيم سهرة السبت في الملعب الأولمبي الجديد بوهران الجزائرية، منوهة بالفرجة التي ميزته. بي إن سبورت قالت حفل افتتاح مبهر بحضور أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد آل ثاني، وأيضا بحضور رئيس الجزائر عبد المجيد تبون. أحمد شوبير الإعلامي المصري قال حفل افتتاح جميل وراقي لدورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط بالجزائر الشقيقة، كل التوفيق لبعثة مصر في اعتلاء منصات التتويج. العين الإخبارية قالت حفل مبهر يدشن افتتاح دورة ألعاب البحر المتوسط وهران 22. ميركاتو قالت حفل مبهر في افتتاح دورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط. الحياة الجديدة قالت فلسطين الشهداء فلسطين، هتاف الجمهور الجزائري خلال الافتتاح. محمد الجزار الصحفي المصري المعروف أفضل حفل افتتاح ألعاب البحر المتوسط في التاريخ. محمد الجزار قال أيضا ابن خلدون يعتبر هو مؤسس علم الاجتماع الحديث ومن علماء التاريخ والاقتصاد وأحد أبرز أعلام شمال أفريقيا. ابن خلدون مؤرخ من شمال أفريقيا، تونسي المولد، أندلسي حضرمي الأصل، رحل إلى بسكرة وغرناطة وبجاية وتلمسان وفاس، كما توجه إلى مصر حيث أكرمه سلطانها الظاهر برقوق وولي فيها قضاء المالكية، وأعتقد أنه ظهر في حفل الافتتاح والكل كان يتساءل من هذه الصورة. محمد الجزائر أيضا قال افتتاح أسطوري من الجزائر لدورة ألعاب البحر الأبيض المتوسط. وين قالت افتتاح ألعاب البحر الأبيض المتوسط وهران شهد استقبال الجماهير الجزائرية للوفد التونسي بأغنية تونسية أثناء النشيد والدخول للملعب. محمد الجزار قال 60 عام على الاستقلال، تحيا الجزائر. الشخصيات التي عرضت خلال حفل افتتاح دورة ألعاب البحر المتوسط في وهران: ابن خلدون، ليوناردو في بونيتشي عالم الرياضيات إيطالي درس في بجاية وأخذ منها علوم الرياضيات ونقلها إلى أوروبا. ميقال دي سارفانتاس الكاتب أسباني صاحب رائعة دون كيشوت تم أسره من قبل دالي مامي خلال فترة التواجد العثماني بالجزائر. الأمير عبد القادر مؤسس الدولة الجزائرية الحديثة ورمز للمقاومة ضد الاستعمار الفرنسي. هذه الشخصيات التي تم عرضها في حفل الافتتاح على الشاشات. شفنا الأضواء، شفنا الإضاءة، التكنولوجيا العالية جدا في حفل الافتتاح، شفنا الترحيب بكل الوفود، شفنا التنظيم. بصراحة حفل أقل ما يقال عنه أنه حفل مميز جدا وحفل أسطوري. بنشكر الجزائر على هذا الاستقبال لكل الوفود العربية وغير العربية، وأعتقد أنها ستكون نسخة مميزة جدا جدا في الجزائر. نتمنى التوفيق لكل فرقنا ووفودنا العربية،
ونتمنى التوفيق للجزائر بالتنظيم المميز. في آخر الفيديو يا ريت تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.